طيب ركز معي، بعض أعضاء الجسم اللي لازم تحفظها: وجه فيس، فيس، كتف شولدر، شولدر. هذا الآر بالبريطاني ما ينطق، يقولوا شولدر زي الإي أو الإتش، شولدر. طيب ركبة نين، نين، هذا الكي ما ينطق، نين. كوع elbow، elbow. اصبع اليد لها اسم، اصبع الرجل لها اسم. تبع اليد finger، finger. اصبع الرجل toe، toe. رقبة neck، neck. ظهر back، back. أسنان واللي هو جمع سن teeth، teeth. إذا سن واحد يصير O و O، tooth، tooth و teeth. معدة بيكون عليكم في التعليقات. أتمنى تكونوا استفدتم. معكم الرحمن.